انت مش متخيل انا تعبان قد ايه وانا بصور لك الفيديو ده، ولا مش متخيل ليه؟ انت اكيد شايف منظري عامل ازاي. وحشتكوا الحركه دي صح؟ واهلا بيك يا صديقي الجميل في فيديو جديد. لا مش في فيديو جديد، في سنه جديده 2023، سنه جديده وهدف جديد. واهلا بيك في اكبر قناه في الوطن العربي باذن الله. اهلا بيك في سكريبتال. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا باحسن حال وصحه وعافيه. معكم عبد الله محمد ودي قناه سكريبتال. طبعا انت هيخطر على بالك سؤال دلوقتي، طالما انت تعبان ومرهق وكل الكلام ده، إيه اللي بيخليك تسجل الفيديو ده دلوقتي؟ إيه اللي بيخليك تسجل الفيديو الساعه 5 الصبح؟ وايه اللي ما يخليش الفيديو ده يستنى شويه كمان؟ ببساطه صديقي انا هقول لك، النهارده 18/1/2023، زي التاريخ ده بالظبط من سنتين كان اول ظهور ليا على السوشيال ميديا، او بمعنى اصح كانت اول خطوه ليا في تقديم المحتوى. ولكن انا غلطت غلطه رهيبه جدا، الا وهي اني ما كنتش بنتظم في تقديم المحتوى بتاعي. بمعنى كنت زي اي حد عادي جدا، رايق وفايق والدنيا معايا جميله، والله يلا نصور فيديو. طب انا متنكد عليا او مش فايق او كل الحاجات ديت، عندي شغل مشغول، طب مش عارف ايه، مش هسجل فيديو. وده اللي خلاني كنت باجي في فتره اسجل بالاربع والخمس والست سبع ثمان تسع فيديوهات كده في الاسبوع وانزلهم، واوقات تانية لمده شهر كامل ما كنتش بنزل ولا فيديو. ولكن خليني معاك صريح، مع التغيرات اللي عماله تحصل حوالينا ومع الضغط النفسي الرهيب وكل الحاجات ديت، كان الواحد كان مشغول شويه وما كانش عارف يقدم محتوى او ما كانش عارف يصور فيديوز، وكان مشغول في اكتر من حاجه تانية. ولكن الحمد لله قدرت ان انا اوفر جزء كبير من وقتي عن طريق ان انا شلت هيدك او شلت جزء من المسؤوليه اللي عليا واديتها لحد تاني. طب عملت ده ازاي او ايه الفكره في الموضوع ده كله؟ الكلام ده كله بحكي لكم عليه في فيديو تاني. ولكن خلينا في دلوقتي. لو انت لاحظت فانا غيرت اسم القناه، خليتها سكريبتال بدل ما كانت عبد الله محمد. وده بصراحه لسببين. السبب الاول هو ان اسم عبد الله محمد مش اسم يعلق في الاذهان. يعني مثلا حد زي باشمهندس اسامه الزيرو مشهور بكلمه الزيرو اكتر من كلمه اسامه، طبعا مع حفظ الالقاب ما ينفعش اقول اسامه كده. فكلمه الزيرو معروفه. حد زي احمد ابو زيد، لقب برضه ابو زيد ممكن يشدك من مره واحده. وعندك بقى جودزيلا وغريب الشيخ وكل الالقاب دي. فببساطه اسمهم كده في لقب او في حاجه ممكن تعلق في ذهنك لوهله ما. ولكن اغلبيتكم او الناس مثلا اللي بتقابلني طول عايز اصور معاك، هو بيكون فاكر ان اسمي ايه، او عبد الله، او ناسي، او هو عارف ان الشخص ده اللي بشوفه على اليوتيوب، ولكن اسمه ايه ممكن ما يلقطش معاه قوي. فببساطه انا قررت ان انا اغير الموضوع ده واخلي اسم القناه سكريبتال، بحيث سكريبتال ده هيعلق في اذهانكم، وخصوصا مع المحتوى اللي احنا ان شاء الله هنقدمه الفتره الجايه دي كلها. انا حولت الموضوع من شخص بيقدم محتوى او قاعد بيتكلم قدام الكاميرا وبس كده، لمنظمه كامله، استوديو كامل مجهز بكل المعدات اللي هتساعدنا ان احنا ننشئ محتوى بشكل كويس جدا وباعلى جوده ممكنه. مونتير شاطر قاعد بس كده كل وظيفته ان هو يعمل مونتاج للفيديوز بتاعتنا علشان تطلع باسرع وقت. يعني بدل ما كنت بضيع وقت في التصوير ساعتين ثلاثه وضيع وقت في المونتاج 8 9 ساعات، لا انا انبسطت هصور ويخلي حد تاني يتكفل بالمسؤوليه دي. وطبعا مع الوقت الشخص ده يكون لي مرتب. ده غير كمان ان بدل ما كنت انا اللي ببلش المحتوى بتاعي على كل المنصات، سواء على تيك توك، انستجرام، يوتيوب، فيسبوك، تويتر، لينكد ان، خليت برضه شخص مسؤول ان هو يلم الدنيا دي كلها ويبدا ان هو ينشر كل الحاجه بتاعتي على كل السوشيال ميديا الخاصه بيا، او كي نكون دقيقين اكثر كل السوشيال ميديا الخاصه بسكريبتال. طب انت عملت كل ده ليه؟ لان ببساطه مع الفتره اللي احنا داخلين عليها، او مع 2023، ومع التطور التقني اللي عمال بيحصل، ومع كل الازمات اللي احنا عمالين بنمر بيها، اي شخص بيشتغل لوحده مش هينجح ومش هيقدر يعمل اي حاجه. احنا دلوقتي في عصر التعاون. كل ما كان تعاونك مثمر مع حد او اتنين او تلاته او اربعه، كل ما قدرت تنجح اكتر. لكن هتيجي تقول لي انا هشتغل لوحدي، انا هنجح لوحدي، انا هعمل كل حاجه لوحدي، ما اظنش انك هتنجح بنسبه 100% ولا حتى 90 ولا 80. بقول لك ايه، ولا ممكن 50%. ممكن قلما ما يكون حد كده محظوظ شويه ويقدر ان ربنا يعني هو ربنا اكيد طبعا اللي بيكتب الخير والشر، ولكن هيبقى الموضوع صعب عليك شويه. بمعنى اخر، تعالى افهمك. انا دلوقتي مثلا كعبد الله كنت بصور حلقه وباجي اقعد امنتج فيها مثلا لمده 8 9 ساعات. فببساطه دلوقتي كل ما اجي اصور حلقه بشيل هم التصوير والمونتاج وكل الحاجات دي، مع اني بحبها. انا بحب تقديم المحتوى، بحب اقعد قدام الكاميرا وافيد الشخص اللي قدامي. ولكن مع الوقت كنت بحس بصراحه ان في حاجات اهم ممكن تتعمل. حاجات اهم زي ايه؟ زي مثلا ان انا اقعد مع اهلي، زي ان انا عندي شغل خاص المفروض ان انا اهتم بيه، زي حاجات تانية كتير.
ولكن طالما الفرصه بالنسبه لي حاليا متاحه ان اقدر الم ده كله واقدر اقدم حاجه كويسه وفي نفس الوقت انتظم فيها بشكل كويس، ليه لا؟ وده بصراحه اللي انا قررت اعمله. فبدل ما كنت اضيع وقت كبير سواء كان في السكريبتنج او سواء كان في التصوير او في كل ده، كل اللي هعمله هو تصوير بس. وعلى فكره القناه دي مش هيكون عليها عبد الله محمد بس، هيكون عليها اكتر من حد تاني، ولكن نخليكم تعرفوهم مع الوقت. فاحنا السنه دي ببساطه كده قررنا ان احنا نحط هدف جديد مع بعض، وعلشان ممكن اي حد يحط هدف ولكن مش اي حد يقدر ينفذه. ليه؟ لان كلنا بنقع في غلطه بسيطه جدا، الا وهي ان احنا ما بنرسمش الطريق لنفسنا. احنا كل اللي بنعمله والله انا عاوز اوصل من النقطه دي لحد النقطه دي، طب انت عملت ايه؟ والله هنعمل ونشوف الموضوع ده هيمشي ازاي. ولكن بتلاقي ان اتاخرت، بدات تضيع وقتك، وبتيجي في النهايه تلاقي انك ما قدرتش توصل. فالمشكله مش في انك تحط الهدف، المشكله في انك تحط الطريق اللي تمشي عليه، تعرف انت عايز تعمل ده ليه وازاي وامتى. لو ما حطيتش ميعاد انك تمشي عليه مش هتقدر توصل. واللي فيكم قرأ كتاب العادات الذريه يبقى عارف كويس جدا انا بتكلم في ايه. وبما اننا اتكلمنا عن الكتب، ففي جزء هيكون خاص في القناه لتلخيص الكتب فقط لا غير. يعني انا هقرا كتاب وهاجي الخصه لك كده بطريقه جميله واسرده عليك ببساطه وبشكل لطيف. ده غير ان يكون في بودكاست كتير مع ناس، بصوا انا هسيبها لكم مفاجاه، وفي كل المجالات اللي تتخيلوها، سواء كان في البروجرامينج، في الايديتنج، في مجال رياده الاعمال، في التسويق، كل حاجه تتخيلها هتكون هنا على سكريبتل. فلو انت لسه مش اشتركتش يا ريت تنور باشتراكك واعمل شير للفيديو ده، ممكن تحتاجه في يوم من الايام، او ممكن حد من صحابك يتفرج عليه والقناه دي تدفعه في يوم من الايام. كان معكم عبد الله محمد، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، او بقى مش في فيديو بقى، في فيديوهات كتير جدا جايه. الى اللقاء، مع السلامه. على فكره دي مش قهوه، لو انت لسه بتتفرج لحد دلوقتي فده شاي كرك، وبصراحه حلو جدا. لو انت عارف ايه هو شاي كرك قول لنا كده في الكومنتات، وبالمره اعرف انك وصلت لحد النقطه دي. سلام.